الزول إثل يوت الزول يليون الزول إثال تقبيلي الزول إثال إيال أقبيلي إثال تمازيغ ثيال أمازيغ. الزول في الأول أقلا ذوك سكواس ذي يناير 1971 نسالة ماون ثازمرث ثالويث تفاث نسلام أنزقر أنفاف ذا كينيا أكمناكي إنك من ذيك خامن سلحير إهين كوندينيغ يناير أميكاس أساكيني ثاسكيت تاتيلي غاف يناير إنفكينا ذيك مثلا دار رشيد والبسير دار رشيد سنمت معنا داويغ يون هو الفلاس يعني أساكي تسجيل دبا ساكيني زمرا ونديني غطاس هاد المذ دار رشيد أطاس ريغز أدياوين ذا شو ذي يناير أمشي لا شو ذا شو ذي يناير نسيدي كاي يناير ماشي كان هذي غدار شاشنق ممكن لي شاشنق يقولين ذا كون فراو ذا فرعون دي مصر هذي يغال أطاس رد فير أطاس المدرسة على غروس لكن داغن غديني أمشي لا غيظلي كان أمشي لا يناير عندي بوضي غنتيكي تاساكيني ذا شو ذي يناير ذا شي دي قيمن ذا شي دي نبويا ذو كي ذا سنت البواساكيني إيه السن دا نبذو تاسكيل تاكيني تزوار هذا سنقا يماتنا الرشيد والبسير الزول فلاك ثاني ثام قرانت كيتشي دينان يديراني تغريد يدينان عقلي ذاكي الزول فلاك هذا رشيد الزول بس الخير في الاول الزول عسى منول كرا بيدي تابعنا تدوين تاكيني ثاني ثام قران إيه هذا هو كان أول ذا مشطوحة كاكي سلحي ذو البسير دار رشيد يلول 1953 دار رشيد يلول ذي الزمالت يزقر على فرنسا يخدم يعني راه تسنة نتمتي ليسون سوسيال يسعى ان ديبلوم ديتود ابروفوندي بوثيد كويناث لونيفرسيتي باري 13 يصاوب يسعى ان دكتور en sciences économiques donc دي الذمسة دي باري سوربون يسعى كان يسعى دبلوم en informatique يسي باك انترناسيونال دو ليون دي فرنسا دار رشيد كنت تزرع يتسارو دمارو يتسارو أين يعني شدن أي مزوران ناغ أي مزيغن القبائل سومثا أي مزيغن سومثا لكن داغن دار رشيد يسعى تزريهين أفريون يسفوغ دي تسعاول يتسك ثايت يويد يتسارون ذي ثمورث هكا ثالمية ثام قران دار رشيد لكن دار رشيد يعني كي يتنادي ستنشرشر يتنادي عطاس ذي تيمية نزمرا دنيني ماشي كان تيمية ثالث سنت يتنادي يعني ذي تيمية ثوذميست دونك يتسارو فلاس ديالهم دونك باتريموان ايكونوميك باتريموان كولتورال كي دنيا تيمية ثالث سنت داغن يتنادي أطاس يوراد يعني تيهيت تيمية ثرانجان باتريموان إيماتيريال ذا لقديش يعني هراون أطاس ذا لقديش يقفغان يكحملن أخود ذو فود ثالمير ثدار رشيد نسالمك ثزمرث انت زمورت ثالمير ثاك دار رشيد ثالمير ثلقديش أكينيك هي سند انا عندي انا في زوجتي قلت لك ما دار رشيد لكن وندني غادي يوي غمسلاي سلقا يمشي لان يناير هذا شو دينار هذا شو دينار يمشي لان يضل يمشي لان ساكين مي سند انا عندي دار رشيد ود نساعدي يونس ناي اطاسي في السنغال وذن السنه هذا في السن وكاين مناد يفكي ديو الترزف سي امريكان يفكي ديو الترزف سي امريكان سنه ثاني ثم قرانت اي مناد ينايا امريكان مي سندا ديال امريكان يشنا يتسكي ذي غيراو دونك لو جروب دبزا يوخذ كيطار ديك الشنا تيد ذيك شنون يسقسنا كين غورا يسقسنا يسقسنا يزرين ان غورا إيه ونتعطل في لون
أسنفك أسواض إجمتنا من نهد. تغشتاقي كميني أثم ذا كل تنطمزي يا زين عزيز في الليل جميع سمين تسيلين وقفل ليالي واس اسمي ضد الحنانين نزق راسي في عباس للدكولة للليسين البروفيزور فرضاس لينطاقس نقريبين ورنتسالين را كلاس يا الميولي دلوالين يا الشيخني مصرين ينغير غسل بوحدورين الغالو فيك السوق وتبين انا دفي راسنا تغني مازالي ملغكم مازالي عشقك ما في الليل جامد تسوق جامد عيوب جامد ضربو المذين الرانية لا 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 يلا جناس دلوقت سنين تجارير كل ديرة يشكوحي كرد الطين حمل منك وجيكي ضرا استقسيت وذاك يشفان قبل رانا نروح سيفاوتين قلال نسعوم الشفان يتزنغنا مثاكين يوي يتسفغ داري بردان رابول السيطان ديكم ياك ومن يرغان يبون باللاكريمونجين يا ريكي دمدي مشطوحان تساوى دغوثان يا بتسوغي مازيغان نرول ولا غطفان مازالي حملغكم مازالي عشقك ما في الليل جاما بتسو جاما دعيو جاما ضربو المذين الرانية لا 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 داين ثورة داين يفشي ومشكي يضيق داين تقلب ظل بيستا يغال كل شار الجيل يدق خموجة القدماء خموجة موردة صوتو ذيك الدولة دغل ضاك يد الدمي ثاني كينين مازاليين يا قروي وذيك جنين قرغ السوي دين ايدين تقدر تساوي القارين تغني غامو فودالين تبيبيغك معيناني مازالي حملغك مازالي عشقك ماتي الليل جاما دتسو جاما دعيو جاما ضربو المذين الرانية أسقسم قازينا يرى مروح إيما زيغنا ندملان يوم ظل سمثا ذا سقاس دياوين أتصقى فوذي جليلا أكيد كملنا من نور نسن في زرفان نسن فنجا السجيني بلا سسوي داراشيد خطر داراشيد يولاد يونس ليس ما تشاطاسي قلان يزم حالات ديني زمرا دنيا ذات ليس دي أما هاد ديون ليس يقلان يكسود سنك ناقل الحالة في يناير ذا داراشيد ما ديالي يناير فوالا يناير داراشيد السيد حدو هانو فلاك هذايا دونك اكثر مدرسه كيني طاس عاد ناوي طاس عاد القرن زي شو دينايا ماشي كان دينايا قلت سوالي كوني السكسو يا زير الصاحب بدا فين السالفي فين سي سوبر كلي مع طاس غرزه اجا داراشيد انا بدو مسلاي داراشيد ذا شو دينايا يناير تفاسكا داير تمارا يسدو كلن يمازيغن القماضال هذا إلا هو مزيغ يقسع لك شويت كان كي وزار ريد لسينس يزمير راه ودي تمكتايا راه يناير لكن يبغو يتسو يون تناصليت لكن يبغو ياويثو بحري لكن يبغو يقويت وغروم الغربان غيروح يتسو إيمانيس أد يوضي يناير
أدي يحركو زارني نتمازيغت، أدي يحركو زارني نتقبايليت، نتشاويت، نتريفيت، نتنفوسيت، تورقليت، تقرقريت، أكو كرا وين يسعى نظر رتمازيغت أدي يحرك يناير وكيما يتسوغي ماني ساكو يطولو سكواس إيه يناير نزمراتي نفك أدنيني تافاسكا يسدوكولن إمازيغن ذو مضال سكزيك راسا تاكي إذا نامك يناير تاكي لا ديفينيسيون يناير يعني تافاسكا تمغرا إدي تاوين تذوكلي غير إمازيغن إلا ذيك سو حلفو نوزار أتحسد باللي تسعي ضزار ودغلي ضران يريقني ثمورث تعلو القض وزري ضران سيدكي مراد ياوض يناير إلا وين نظن لا وما قرت فسوت لا نيوجيبن لا تاستي ويزيوين تتمغري وين تيمشراض معنى يناير يسعى الميزان وحدس يواشو على خاطر ذنتا يقبدون أسقواس نقارس تيقورا وسقواس نغ إخف وسقواس ذنتا يتاقورث لي بورت دو لاني ذنتا يقلدين ماشي يوث تقورث كان أطاس تقورا يقلدين توراد نسفهم دا شو ثنت تقورا ياكي يوكن أنغيز مليح دا شو إدي يناير يوكن وين يدي يسلن هذي فهم مليح يرنو غادي يفرح سوين يقسعى ذاك يناير ذا شو يقسعى دي ذلس ذا شو تسعى غرما نيما زيغن تيفاسكي وين ذا شو يتسعى ذا شو دوم ارثالسا ذا شي تشود أكوي تريد لسن الدونيث يناير يسمكتايا غيد أكا إمازيغن ذاك ذو ذا قديم ذاك ذو ذا نصلي ستان بوبل أنسيان ذاك ذو ذا نصلي أكن يبغو يلي يعدى فلاسو مزروي ذا قرحان أطاسي ويدي ديك شمن غير تفريق ثوقفا يقلان ذا النار مزيغن ذوك مزروي ولما عدان ماشي ديون ماشي السين يدي روحن دي مهارسيين دي كولونياليست معنا ثمازيغث وتمحين راه الساتورا ثاغوست تنقاروث لو ديرني جالون يصحن مليح مليح ذي الجذرة وريزمير حد أتيقلع قرنس يناير ثافاسكا من يناير نتساث يعني اسمي نصح قاسي من سين يناير من سين يناير أما كدير لو ريفيون فرانسيس ومن بعد زكانيا إلا ومنزو يناير أمنزو نوايور يناير يناير ذايور سيتا موا الشهر ذي 30 نوسان أمنزو نقرا أمنزو يناير ضقيضني مرا نكشم أرزكنا يناير نخدم يمنسي يناير تورا نسقسي ذا شو قلان زيكني ذا شو دي ضحانا السا ذا شو يبدلن هذا راه مالاش كانوا في الناس بركا دوار شتو حار دفير دوك مزرو يمزورا النار يناير خاطر تورا ماده في مسقان تورا لي رومان سي سويت طاس ديال تيبوين خلط مزورين النار ما خديت سميتي دوار شتو حار دفير كلي في مزيغ لنا تفريق ثقافه الساتورا لانت ثموسنيوين ثلاث سنة دي سيونس يا دي سيونس مثلا الاركيولوجي بريستوريك
إدي سفقانم باللي إمذانن إمنزا les premiers hommes qui ont créé le feu, la première des énergies, qui se sont créés en Igdouklin, cette derth, Igvdan Thuders, les hommes primitifs, Friq Tougafa, il y a d'un carnaval de l'Éthiopie. Il y a des chercheurs anglais, des chercheurs américains, allemands, et même des Français, des Italiens. Ils disent سليقين يعني بلا sans aucune retenue scientifique باللي les hommes primitifs d'Afrique du Nord ils ont constitué les premières civilisations rudimentaires bien sûr et nous connaissons une floride Guigadaki Imenza l'homme primitif de Tiherth le Tiaret, actuel Tiaret, نغداكي زات نسطيف قدورة راكي البيبان أكينا فيري البحار قيفرين نوفالو لا غروت دافالو فيجنند وإذا كي يخدم الاركيولوجي بريستوريك باللي نكون يركزنا كينا دي تلاويني قلان كفريق توقفا سعادة اللالو يجزمر أثن نسمي تغرما on peut les appeler comme une civilisation. Elle est primitive, bien sûr, comme toutes les civilisations primitives. ذاشو ويقداكين إمذاناكين تحريكن تروحون تروحون لما أيني منقار الموين أوريون تورا قل وقتني مصر يتلمست الدونيس c'était le nombril du monde, mais ouais, comme quand on les États-Unis dans l'Europe, et ben, يقعد النغي لنا اسمي تبدا تحريك هنا كي تروحون تغالن تاوين تيموسني وين نسن تاوين ثموسني اكيد تضرك ثورة يا ترانسفير دو كونيسونس ترانسفير دو تكنولوجي pour faire un peu vite باش نتعطي لها التمثال تاعي يبدانني منزا على حساب لي هيستوريان لي اثنولوج لي انثروبولوج قارنت باللي لي كالندري منزا لان ليكستريم اوريون لا شين الجابون لي كالندري سولير صدير الحساب نواكود سيطيج سوسان قيطيج ماشي الزيري اكن يحسبن مثلا ينسلمن ويقعد يحسبن سوي قاعد يحسبن سوا قورقيطيج جالسن لان لي زيجيبسيا يقدما 3000 سنه قبل سيدنا عيسى لان يويثاين يمنزا لي بروميي كالندري ذا ويثاي قوامان كالندري فلوفيال c'est-à-dire تقيسين اسيف النيم يقلان النيل يتعدى القاهره اسيفه مقراني كلا راكو كتفريق تقيسين ما صوب نوامان قضن لي تياج ازيرو محسوب يكاو ذا نفذو نتي يتشور يتنفال للشتوى إيه فرقنا سكواس على 4 خدمن لي سيزون خدمن لي موا خدمنا كيف الحساب نسن ومن بعد لو كونتاكت غير لي زيجيبسيان لي رومان لو كالندريي ني كوينتيد لي رومان il y a eu un glissement civilisationnel مي قال وقتني لي زيجيبسيان كي سميت سنون فانا اويثايا كي نوامان لو كالندري فلوفيال إمازيغن يغيثن الحال ساعان تيقل ذيوين ذينا مصر إمازيغن يغيثن الحال حكمن ذيك مصر أن قارو زيكسن خاطر إلا أوصولكو ومن بعد سميت قوض شاشناق لا 22 ديناستي تيقل ذاتي 22 950 سنة قبل سيدنا عيسى ثرد دكا ذا سوال والطفارة طاس ومن بعد تبعان دوار راويس خدمن تيقل ذيوين نظن لا 23 ديناستي
قال وقتني يقلا ان كالندري سولير إثورا ما شاشناقي تيدي خدمن نغ ذوي ذاك يزدي الزين يموسناون يزدي الزين نغ ذنسا إثي كوماندين ناس خدمت ثد الحساباكي نغ يوفا تيدي لا ذاكي كيني جو بو با مافونتير وزمير غير هكديني لو نيفو دي كونيسونس لونيتي انتيليكتوال ودنسكي ديفارا ودنقرار الشاشناق يدي خدم الكالندري معنا à l'époque الوقت نشاشناق يلا وكالندري ومن بعد لو فروتمون historique les Romains et les Égyptiens a généré, il souffre ce qu'on appelle le calendrier julien. Le calendrier julien يزيد الحال اسمي ديكش من لي روما لافريك دو نور يملي بدا l'histoire, donc quelques années après le début de l'histoire avec Jésus-Christ, donc la datation de Menzouz, بدا الكالندري يكشمد التفريق توقفها زعما ديال ما كان يوالد انا كان يغالد على خاطر ني كيدي فلاح نيك تروحوا لك تفريق توقفها ليجيبت تروحوا نتو غالي اوريزونتالمون السنين الكالندري ني قديم يقلان ليجيبت اسمي دي قد الكالندري كي جوليا داش يديرنا يرنا شوي تحت كوين لاند ثرار ان بو دو مودرنيتي فهمتي يسي كوديفي ان بو ميو صدير يسي يقيم داكشي سمح لي انك زعما الثامن انت كنخاف معليش يلزم ولا ما خدمي ولا ما سلموس يكزم في ماشي يستمر الا دا دنيا محسوب في السنين محسوب فيك سكوك راه دينير ماشي تشاشناق زعما حل تشاشناق يزرع ديك مازيغ تفرق توقفا استخدام ديجا كالندريا كينيا يزمر الحال سينا يديكا دايما اكاديميا لازم حاول يدورن سوت سنتيت قاعدنتي سورا لاميك دنيا كيني لازم الحال يوالد سلي روما اكايي c'est comme ça les technologies récentes en 2021 il y a une mondialisation des connaissances. Ce n'est pas un fait nouveau. La mondialisation des connaissances, elle existait depuis que l'on voyage. Et وين ديسنو الفن الفافور يروح تفلوك يدا يعاود يملال تاغرما النظام ديالنا يخدمس دي زاميليوراسيون يتفلوك تيس. C'est comme ça que la technologie, c'est l'humanité. On n'a rien inventé, on est en train de dire des évidences. Tu le décompte du temps se faisait de façon orale. ومن بعد سميت بدا ثيرة ذو النسخ gravé sur la roche, gravé sur le papyrus, gravé sur le papier avec l'invention du papier. C'est l'humanité qui a avancé. C'est des contenants. Il y a un changement de contenant, mais le contenu, le calendrier de l'Afrique du Nord, l'Égypte, l'Afrique du Nord, quand il a fait le tour par le sud de l'Europe avec les Romains, il n'a pas changé grand-chose. هذا دينير يفلاح عند الفريق وقفا ميديو ولكن السن نتياكا الا واش السن ديس ساعان ياكي الحساب نسن ساعان ياكي الحساب كواكود يفلاحنا كندونيت يفلاحنا ندونيتك ساعان الحساب نسن زيكا كويت يسكواسن بدون تفسوث مرا دوغال تفسوث تسمى كارن تفسوث l'accueil du printemps. Toutes les civilisations زيكا كاكي avec l'avènement des calendriers solaires en Extrême-Orient, etc. On va dire en résumé, باش نجمع كويس تكتير
أكل إمازيغن سعان الحساب نواكل اسمي دوسان لي رومان قد فريق توقفا إلا ياقين الحساب. Il y a des preuves archéologiques en Tunisie, la table de Tisdrus, il y a des preuves, les archéologues connaissent l'archéologue préhistorique qui ont étudié la préhistoire et ceux qui ont amorcé avec l'histoire. ويقاداكين ساعان لي بروف هكاكي بلي ولاش قدود قدونيت وكسعين على الحساب نواكود ذا شو كان إلا يون يسحسابيت سليقين c'est-à-dire avec exactitude إلا يون يظن يغلط. C'est pour ça que le calendrier julien يعاود غريغوار 13 le 4 octobre 1582 إيوا شو على خاطر فاقن بلي يسعى قل وقت يدام الزمان يغال يسعى 10 أيام من الروتار يغال وكود يسعى 10 أيام من الكالندري جوليان جبد الناس لي ديفو جبد الناس دو الشوط توشضيوين اني ذا ينقص وكود افاكود قيطيج لا جيراسيون دو سوليي ذي الوقت قلان الحساب ماشي كيف غريغوار 13 يجمعد يموسناون الوقت ني قرناس لو بونتيفيكا الى ريوني سون بونتيفيكا يناس زرثي تمثال تاكي ام كاكا انسا كاكي الفرق يروغ لو يقيطيج ذي الحسابات نكون خدمنا مجموعه من القران السكس الناس ديال الكالندري جوليان لي ديفو وفان يسعى يا للقرن يا السكواس يسعوا 11 لي سكوند دو روتار مرات تجمع يتزاد يونواس يا الاربعه القرون يا الاربعه القرون يتنقص بليتو يونواس ام كي يخدم غريغوار 13 il a pris la décision de supprimer 10 ديال الكالندري يكس du jeudi 4 octobre على ميد لي 15 أكتوبر يكس 10 مني يكسيثن يغالو سكواس يكمل اما كان عدا ل 4 أكتوبر ولا نعدي ل 5 نعدا غير ل 15 du 4 octobre 1582 l'humanité est passée au 15 octobre 1582 alors سقسي غير نسقسي نكوني الساعه ذا شو يضران غورنا غنكوني 1582 اسقسي غام قران اشي مية ليطالي تخدم لا ريفورم كسنا 10 أيام مني لا فرنسا تخدم لا ريفورم كسنا 10 أيام لإسبان تخدم لا ريفورم كسنا 10 أيام براتيكمون لو موين اوريون كسنا 10 أيام اشي مية لافريك دو نور نوتامون l'Algérie la réforme n'a pas eu lieu. نقيم avec le calendrier julien. نقيم se retarder 10 أيام. Elle a mis de 1976 avec l'Académie berbère. Tu t'imagines un petit peu. Et وشو أشيمير على خاطر 1582 حكمنا غلي الترك لي زوتومون يحكمن الجزائر. قال وقتني دوثني حسابن سي الكالندري لونير سويثين تزيري سويثين الديانة الإسلام يسحسابن وسعينا راه غنشدو هذاك الكالندري جوليان وسنتوقع راه هاشا العلاقات برا ما ساني اون ريلاسيون افيك لوروب نا افيك ناس استخدام الكالندري نين الوقت ني إيه ولاش وين يغدي يخدم يافي با ان ايتا سونترال امازيغ كي الي ديسيدي de la réforme du calendrier. يقيم الكالندري ني جوليان أكني. الأميد اسمي il a été abandonné avec la colonisation française qui a imposé le calendrier de Grégoire, calendrier grégorien. Donc اسمي غير حكمني روميين نسدو سي الكالندري grégorien. مي مازيغ اسمي دوكين dans les années 70 سو قراو
إمازيغن يقلان باري الأكاديمي بربر يجيت لا إلا رحماني عبد القدر طوس عمروش بسعود محمد عرب نقادي عمار نقادي السيني مروكيين يونولي بي أتاسي قلان الأكاديمي بربر يجي سعير الزهر 76 j'ai connu certaines de ces personnes. نقادي في السنوات. Et les dans les années 70, les en France, donc je touchais un petit peu ces gens-là. Je connaissais Ammar Ngad Diater Ahmarbi, Taous Amrouch Dailen, en face de Dertiou. Donc on avait des liens avec d'ailleurs, Saoud Mohamed Arab Loukni Yeroul, Youn Louktakni en Seroul, l'Angleterre. C'est à part. Mais le groupe qui avait décidé de fixer des jalons. Il a قاسنا أسنر تجبيلت يا الصباح أسنسارة تجبيلت يا ليناير إلا قاسنا تجبيلت الجروب أجي يكلفن عمر نقادي ذميس لوريس فيس دي زوريس عمر نقادي يكلفنت أدي خدم لا ريشيرش أجي évidemment سكينة كويت ديك السن سكينة كويت كنملال اسمي دي بروبوزي خدمن une date ils vont dater le début du décompte من مين راه نبداو الحساب يمازيغن وغالب الوقت نشاشنا 950 سنه ايواشو إنك إلا قاغ une date symbolique surtout qui est validée la validation c'est-à-dire la validée documentée 950 ans avant Jésus-Christ elle est documentée dans la Bible. C'est le moment Annie de Chechna qui يروح à la Palestine يقول دا قروج نسيد ناس يسدوكل l'Égypte وموني مازيغن ولما سيتي تاقل ذاغني فرعون معنا دي مازيغن يكتفن دينا قل وقتني هي فيكسين لا دات متفقا 950 avant Jésus-Christ ومن بعد تقضت تمثال تاقين يناير ما غسنانف flottant. La question a été posée comme ça. Faut-il laisser le retard du calendrier julien affecter le calendrier amazigh? Waouh, hein, c'est pas facile comme question, hein. ماشي داير سهل, hein. ماشي داير سهل, mais il y avait l'unanimité. Ils étaient tous d'accord باللي إلا قاسن فيكسيان وثاغوست on va planter un jalon. Le problème, que ce soit le 12, le 13, le 14, n'est pas le problème. Le problème, est-ce qu'on habisse un ou t'agoust, adnini si le 12, le 13, le 14, معليش نغاسنا نف يا الأربعة القرون هذه تزاد يونواس من الروتار. ديجا نسعى 10 من الروتار en 1582. En 1976, on était déjà à 11 jours et quelques. Oui. Et مسفهمن اد فيكسين le 12 janvier. قال le 12 janvier قيت تاغوست اسنسمي يناير. انحبس احركني يتحرك كن واكود. نزمر نقيم قال 1er janvier, mais le 1er janvier ماشي لنا. ماشي داير لنا يلاقي ولا هذه قدر ثغر ماينس لا سيفيليزاسيون امازيغ ماشي دايره ل 1 جونفي يرنا دا رشيد ذينا ريلو سقسي ما ديك يوم ذا مازيغ السيني مشروع نكوني le 2 janvier ذينا سقسي هذينا واقي ثورا يدنساك نقارض ذويش بان نكي سا نونغاج كو موا اما كي يدي يهدر رشيد والمسير يربح يدي قارن باللي دايني ولا دايني سليغ دايني زريغ دايني محضره le 12 janvier ils l'ont fixé comme un jalon perpétuel باش نتوغالرا نسعو لو روتار اطاس قوات ما تنتوري دي قارن الى سي لو 14 لو 13 نكيني ذوي شبالو يومين غرب اللي كتاقي تمثلت يعني ارا يبدلن
تفلسفيت ناري بدلن تيكتي باللي يمازيغن الى قد سعون تاغوست الى قد سعون اون دات سامبوليك تراوني بغان ال 14 ناغ 13 داين تعدى ترا سي فيكسي سي لو 12 مام هذا هو الجزائر يرات تنصيب لو 12 جونفي شو منو هادي سلوم وقشيشه مشطوح هادي غير بلي تكرد الدوله ثنايا خاون نفكا ثار الزفت او نخمعان كادو الا مي غليني ذمن الا مي غيموت يركزن الا ما غين النوغ الا مي يكشم الجاي يركزن الحبوس الا مي لا اللاعب هذا كونداني امور الهامي في تصدى دراشي هاتي ادس داي وثنيض انت قيت زوران انت اكثر رحماني بالقدر qui était le premier président de l'Académie berbère. Il a été condamné à mort par Boumediene. Rahmani Abdelkader, il est mort. La condamnation à mort, ça n'a jamais été levée. Aucun magistrat algérien n'a eu le courage de la décision. Mais il est mort, Rahmani Abdelkader, il est mort. Il est toujours condamné à mort. Ah ouais, c'est... Et ça, c'est l'un des gens, c'est l'une des personnes, Rahmani Abdelkadraghi, Taoussa Amrouch, Bsaoud Mahdarab, Nidgadi Ammar, oui, il y a Dwinad Sidi Aïssa, Machi Sahdi, يروحوا يسميس درش قواليات كملا كان يبود اساراي دا محمد تيسا كانت بيسبان تورا صافي دير علي في امريكان وفا لا فان فيدراسيون دي امازيغ دامريك دي نور هي ديبوين داير ثلاث فيديوهات توني فانا دي سيوالي محمد تيسا تسن يثدرنا لا فيديو يوتيوب ثدرنا تسدي خدي بوينا والي بودا مسلايا صافا عبد الرحمن حاول على الفلاس نصور كي قارنا رحمه هذايا خصني نزيد تلويث ثورة نيغد يعني خاطرني كي متادي يهدر يون هادي تشهيد الى او ماكسيموم يعني اكن يزمر اكن تلا القدراس ادي يفك لو كونتكست سينو اون في دو ريفيزيونيزم مولاش اكن يهوى كان راه نحكوه قاتي الى قادين يرد شي لانك الوقتني يركزن الوقتني يكسبلني قراينسن قل وقتا منا يوكن اد الزون تيكتي وين كيفين هضره كاساكي نكون يسهلها خاطر ثلاث الليل يسهلها الحاله نهضر نوثني قل وقتني يا الدقيقه ترويح تنسن تلاق اللعب تودر تنسن تلاق اللعب ماشي داين يسهلن ماشي سي با اون ايفوكاسيون انودين كان كاين لا هذاكي الى يون اسني ساره تجملت يرنو ماتني دي تسدر يون اثني ديادر اكن لا نوثني قل وقتني ماشي كنت بغيت الشاسه اثن تشوفض نغاثن تجخض لازم تستنصر خاطي اني كان ايني لان كان قل وقتني ادنو غال الكالندريه لو 12 janvier 2018, c'est la première fois que l'État algérien célèbre officiellement Inayer sur le territoire national. Et ça, c'est grâce à tous ces gens. Oui, Gadagui Nourna Kagakwith. Oui, Gadagui Nissif Kan. Inayer, Afoud, Yiqim. وإذا كاكي دناك الظان المرنونة ياكي وثنتا وستاكي لكن حدور يزميرات يقلع ويقاد يسوي ناس كيلو ياكي انت مازيغ ثاكن ادي يكزي ويفريس ادي فكاش جي حدور يزميرات اتي صراغ ويقاداكي اطاسي قلان ذلولوف دي زانونيم العيبه دي فكان تودر تنسن بليسم حدوثني السين خدم السدا وثمورث اطاسي خدم لا كلونديستينيتي طاسو كزرينا راه كاكي لان اللاعب هادي يخدمني إخبارن ستوفرا لان اللاعب هادي يخدمني موسوثن ستوفرا دي موفمون
دي زاني خدمنا في تمازيغ، لان ويدي يخدم داو فرنوس مساكيت هذا وين غميس ان بتي جورنال هذا اكافن يكتب سقبايلي تاك يزمن داك تزوم نغاك يجرن كتبتي لاسيد از ديسبارير وي كذا كاع كويت نصوض اصن الرحمه نصوض اصن تجميلت ويدي لنا هذه سي صفار بك العمر نسن ويدي يموت نتنا رحمه ربي وي كذا كي اكويت كين كينا يراكي ثورة السا يقول ديون الوقت ثاني ذا ثوسنا لا سيونس دوا فير بروغريسي إلا قان نخدم أميك ويقاد يقسعان تيكتيوين يقدان ذي الوقت قواسا أذ فهمن ذا شي قلان يظلي. دونك وقت بدروس قصير لنا عبد الرشيد أمشي لا يار يظلي خاطر اسقسي وياض الساقي يمشي لا يناير هكا دونك يظل يمشي لا يناير امشي يناير